Oui, السلام عليكم خاوتي، السلام عليكم، j'espère تكونوا كاع غايه. اللهم صل على الحبيب، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. جماعه، عطر فمك وبلل لسانك بالصلاة على الحبيب. عطر فمك وبلل لسانك بالصلاة على الحبيب. صلوا على الحبيب. نبداو هذا الفيديو نباركوا لخونا مقران تيبازي الحجوطي. بالبركة عليك خويا. بصح حرز يحشوها لك بمقلامه وقلم اخضر وقلم ازرق ويحشوها لك بالنهار والشروق، فهمني؟ النهار تركبك الدمار، فهمني؟ والشروق قلبك يولي محروق. حرز خويا، جبدها، حطها في الاس وجبدها، جبدها خويا، جبدها جبدها. شو كي دير؟ روح لكندا، روح دير ال Ausbildung في المانيا، تكوين مهني. شو كي دير؟ بدون ما نساو السعيدي، قال لك همي نسيهم، الله يحفظه ويستر. ها السعيدي هذا مسكين فوق moto ادى الباك ب 17 وشي. هنا مناطق تاعنا الشابين وهرن، هذوك شوية اللي لاعبينها شويه، راك تلقاه الفيلا الفيلا والجاه والسمعة والشيعه، وتلقاه ولد حشك مثلي نقش. شو الحمد لله. شوف، قال لك الذي يتربى في الصعاب لن يرضى ان يكون تلميذا لاحد. سعيدي ثاني يحزح شو هالك تراك من مناطق الظل. وان شاء الله نطلبوا من هذا الوالي، الوالي ما تنساش روحك، الوالي شاك تقبل كنت في الجامعات دير في la chaîne، ونعرفوا المستوى المعيشي مقود تاع الجامعي. نعرف انا جزائري، كملت مع الجزائر هذه. حارس تعطي له وتقول له بالك حس تعطي له l'auto وتسكنه ثم. لا لا، ديه لسعيده، ديه الولاية سعيده، ومن بعد ثم يقرا شويه، يتحصل على يقرا في الجامعة ولا باش ثم عنده مفترق طرق. كملنا مع هذا. بالبركة عليك خويا. وبويا حرز منا تقول ولدي وكبتي وتسمح فيا كنت نديك بال moto. لا تديته بال moto، خليه يقرا، خليه يتطور، خليه هنا يولي عنده شنو نقول لك مستوى اخلاقي، خليه عنده وازع ديني. غدوه ان شاء الله يركبك في الطيارة. غير كي اليوم ما نقارنوش الناس، ما تقارنش من تبون يفهمك ايها المواطن العزيز. تبون مسكين كبر في النعامه، كبر في بشار، كبر في بوشمغون مسكين. ما وشوفوا ما تقارنش باللي تبون يصنع لك الطريق، هو يمشي في السماء، هو يمشي في السماء، انت تمشي في الارض. ما تقارنش رئيس البلدية intervenir عليك، خاطش علاه؟ صاي ال poste تاعو ما يقدرش يتخلى عليه، يخليه تما ودراهم وكلش. لا اختينا منزلوا الحراقه ال B1 B2. خاوتي، الحاجة اللي تقوبليتها هنايا في كولومبوس، المعيشة رخيصة شوية. انا الدار اللي راني فيها زوج شنابر، فيها زوج شنابر، تقدر chambre يجوها زوج من الناس، chambre يجوها زوج من الناس تطيح لهم 325 للواحد، قول حتى 350 للواحد، ماشي كيما 750 في نيويورك، 750 وقاعد هكاك. بصح هادي فيها ال living room، فيها ال basement، là-bas la cave. زيدوا خاوتي، surtout الحرفه، الا تلاقيت ثلاثة من الناس، ثلاثة tôlier و mécanicien و électricien. اخويا شوف نقول لك حاجة، إيه شوف نقول لك حاجه، صبر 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 تنالوا خاوتي. tôlier، body work، ال mécanique و électrique، هادو تخدموا تجوا في ثلاثة وتجوا هنا الماريكان. خويا انا نتمنى لكم ان شاء الله مستقبل زاهر. انا ما ديرش عليا، انا toujours عقليا مانيش قاعد هنا، انا راني طالع غير شوية دراهم هكا نهود ديك المونتينيغرو. تعجبني ديك مونتينيغرو خويا. كاين اللي بزاف يقول لي فوزي انت كيفاه من امريكا تحوس تروح؟ واه خويا، l'âge 40 عام ومانيش متزوج. انا باغي نتزوج بواحدة شعرها اصفر بيضاء، ما نتزوجش من dominicaine. انا dominicaine كتخلعني، كنت في l'Algérie كنت تبان لي منهم. انا هنا شو هنا ما كتزوج. انا ننصحك اي مواطن ما تتزوجش هنا. انا رواح عندك 20 عام، ارواح اخويا دير شوية دراهم، دير شوية دراهم. surtout شوف، surtout المهنة خاوتي، المهنة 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 والدراهم يا خويا. معليش تا عندك عمومك خوالك يديروا لك شوية شويه، وبالطول ان شاء الله ربي يخلف عليك، والله غير يخلف عليك ان شاء الله. ثاني كي تجي وتلقى خدمة خويا، انا دير لقطة صرات لي روحي البارح الخميس صح كملت، كنت صايم، خدمت مع السيد عطاني 70 دولار، toujours 80 70 80 70. صح شي ما نتبعش ما نتعبش toute la journée، بصح شي نقعد toute la journée، نقعد 11 ساعه، هي normalement 8 سوايع، 8 سوايع، ومن بعد نروح نبريكولي على روحي هكاك. رحت انا عند واحد المصري، قال لي كاين خدمه، كي نروح عنده ما عنده لا خدمة لا والو. قال لي يا ودي قارع، يجيك client. بدل له كاش حاجه. قلت له انا جاني client la vidange تاع 30 دولار، تسمى تدي 15 ولا ندي 15، تسمى انا la journée complète تاع 15 دولار. انا الشيطان عشيت نادم على لا تاع اطلق ما بيدك وتبع في الغار. عشيت نهضر مع المعلم هذا السوري، قال لي لا وانت يا دبرت خدمة واحده. قلت له ما دبرت خدمة لا والو، انا ظفري ها ظفري، انا ها وين ظفري، شوفوا خاوتي ضربته marteau كان ينقطع غير شوية على جاله هذا السوري هذا. ça y est، كي تدبر خدمة خدمت بها هنا الغربه، بعد 40 يوم تبان عليك، بعد 40 يوم تبان عليك يا المواطن العزيز. وان شاء الله نزيد نعطيك معلومات مليحة مليحة ان شاء الله ان شاء الله. واللي باغي يجي لكولومبوس، pour le moment ال chambre راهي خاويه، ال chambre راهي خاويه، تسكن فيها، مول الدار يعاونك. بصح كي يجي واحد تكرو 350 350 ولا 325 325، اي من بعد تعاونوا كاع ال chambre، كاع ديك الدار تعاونوا الغاز و l'électricité. المهم كاش حاجة ولا خاوتي، toujours الواتساب، toujours الواتساب هذاك 200 213 656 33 88. هيا ربي يحفظكم خاوتي، السلام عليكم وتهلاو في رواحكم. كاش حاجة الواتساب. هيا خاوتي بقاو على خير، ربي يحفظكم.